نتوما شوف كلشي ساد دابا 3 ديال الليل، اقسم بالله اخوتي. ها انتم 3 ديال الليل وانا تندور بوحدي في الزنقه. ها انتم اخوتي، هاد البلاصة هادي سميتها الريوس، هادي كاينه مورا طراغونا الاخوان. دابا كندور بوحدي، ها انتم 3 ديال الليل. ها انتم اقسم بالله كلشي ساد. يلا والمخزن غير تيدور بالطوموبيلات. تنحاول يعني ما امكن ندخل بين الزناقي باش ما يشوفنيش. اقسم بالله اخوتي الا كندوي معاكم 3 ديال الليل. فهمتوا؟ يعني باش تعرفوا الغربة د الحرام كيفاش داير. هذا الفيديو هذا غادي نحطو دمعات كاع عين اخوتي، اقسم بالله. هذا الفيديو هذا غادي نحطو فهمتوني باش تعرفوا شنو كاين، باش نحطكم في الصورة. هذا غادي نحطو باش تعرفوا اشنو كاين، فهمتوني. اقسم بالله عيني دابا دمعات، فهمتوني، باش تعرفوا راه ما يعقل عليك حتى شي واحد. هذا الغربة ديما كنعاودها لكم، ديما كنقولها لكم وكنحكيها لكم. الغربة صعيبة، كندور بوحدي دابا بحال الحمقى. ها انتم كلشي ساد 3 ديال الليل اخوتي. انا شي ماشي زعما تبكي، يعني انا وديت ال buzz ولا خاطيني من ال buzz وخاطيني من داكشي. تندوي لكم الواقع اخوتي، انا اخوكم، انا تيعاود لكم la vérité. يعني في هاد الغربة هادي صعيبة، ما يعقل ليك حتى شي واحد. انا دابا خايف من المخزن، تندور دابا ومخلوع، المخزن يقدر يوقف عليك في اي لحظة، يقول لك شنو كدير هنا، اش كدير. قبيلة راه وقفوا في ديك الجهة، ولكن بعيد عليهم شوية وسلت، فهمتوني. كنسمع دابا شي حس هنا ديال شي طوموبيل. وهذا الفيديو اقسم بالله قلت والله حتى نديرو باش نوري لكم الحقيقة جدا. يلا دابا بوحدي انا في الشارع. واش تعرفوا اخوتي، هنا صعيبة جدا، هنا صعيب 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 صراحة الله. وهاد المنطقة هادي سميتها الريوس، جيت ليها اخوتي بغيت كنقلب على الخدمة هنايا، فهمتوني. بغيت نخدم في ال ristorante، المهم كنقلب باش نخدم في ال ristorante ولا شي قهوة ديال المغاربة. كنسول اخوتي وما كاينش اللي عطاني راس الخير. اللي كتسول كيقول لك الخدمة ما كايناش. ها هما واقيلا. لا خوتي ماشي هما، طوموبيل عادية خلعاتنا خوتي، اقسم بالله الا خلعاتني. يا فهمتوني. نمشي دابا نشوف شي coin، يعني شي بلاصة نتخبى فيها، اقسم بالله وبوحدها. هانتوما انا والله عز وجل هذه هي الريوس اخوتي. شو ها يا حبيبي، ها يا حبيبي، اخوكم راه مدوز العذاب، اقسم بالله دوز العذاب يعني بزاف. باش تعرفوا شنو كاين الواقع كيفاش داير. مهمتي انا ما كاينش اللي يرحمك هنا، انا ما كاينش اللي يرحمك حبيبي هنا. انا خصك تودي مادام تغربتي خرجتي يعني من الدار، بعدتي على والديك يا ستار، خصك يعني هنا فاش كتعرف الرجال، هاد الوقيته فاش كتعرف الرجال، هاد الوقيته كون كانوا الرجال ما غاديش نلقاو ريوسنا هنا في الشارع. المهم كنت في واحد البار اخوتي قبيلة، واحد القهوة ريحت فيها الاخوان، دابا شي تل دابا ريحت فيها مع ديك الجوج، فهمتوني، ريحت فيها اخوتي مع ديك الجوج، صافي 3 قال لي غادي نسد البار، درت التليفون يتشارج، اقسم بالله اخوتي. يلاه كندور انا بوحدي يعني بحال الحمق، اقسم بالله كندور بحال الحمق. واش غادي نقول لكم الاخوان والاخوات، راكم شفتوا الفيديو. انا الفيديو. ماشي غريب عليا، لان ماشي مره، ماشي جوج، ماشي ثلاثه، ماشي اربعه، ماشي 10، ماشي 20، ماشي 100 مره. كنصادفوا شي حالات كثار من هيدا، وكتصيب دابا الحالات بنات، اقسم بالله العلي العظيم انا كنصيب انايا باش بعض المرات بنت قال ناعسه في la caixa واحد، ماشي مرة ماشي جوج، جوج مرات ولا ثلاثه. كنت كنبغي نخلص انا شي فاكتوره ديال الضوء ولا شي فاكتوره ديال الماء ولا شي فاكتوره ديال شي multa ولا شي حاجه، كندخل la caixa. ملي كندخل كنشوف ديك بنادم ممدود تما والبرد، اقسم بالله لو وقعت لي هذا ولا البارحة ولا شي 4 ايام دابا، رانا ملي شفت انايا البرد يعني فايداك شبرت. واخا كانت عندي ال tarjeta، كان عندي الصرف في الطوموبيل، مشيت من الطوموبيل جبت اللي كتب الله، جبت الله. انا شي راجل ناعس تما، والله العظيم لا بنت ناعسه في وسط البنكه قسما بالله. ولهذا هاد الحالات ديال بنادم كيبات الزنقة هنا في اوروبا ماشي على هاد السيد هذا، راه كتصيب بنات، بنات ولاد العائله، ماشي ديك ولاد السوق ولا الجناكه ولا شي حاجه. بزاف د المرات بنادم يقول لك برشلونة عامرة بنات كيباتوا في الزنقه، ديك اللي في برشلونة راه شفتهم اغلبية ديالهم هادو كيكونوا كيديروا الدروغه ولا شي حاجه. ولكن هاد المسائل هذه باينه، والسبب ديالها غادي نعطيكم انا ثلاثة الاسباب باش ما تلوموش ديك الناس اللي ما بغاوش يدخلوكم معاهم الديور ديالهم. اول حاجه، هذوك الناس اللي كتصيبهم، السبب الاول هو هذوك الناس اللي كتصيبهم مدبرين على راسهم ويعني وعندهم مده طويلة هنا، كتصيبهم دايرين ولادهم، راه ما يقدرش يدخلك على ولادو. هذه رقم واحد. ثاني حاجه، كاينه بزاف ديال العائلات هنايا اللي مدبر على راسها وعندها الدار، ماشي مدبر على راسها، راه عندها الدويره، يعني كتصيبك كتدفع ديك المعاونات ديال الكرا ولو يكونوا خدامين بجوج، حيت هنا في اسبانيا واخا كتكونوا خدامين كيعطوكم المساعدة ديال الكرا الا ما كنتوش كتفوتوا واحد المقدار. والغالب ديال الجالية ولا الدراري العرب اللي كاين هنايا والعائلات كيخلصوا، يعني كيعاونوهم في الكرا، كيعاونوهم في واحد 40% في الكرا. ولا دخلوك معاهم راه ملي غادي يدفعوا ayuda ديال الكرا ولا اي ayuda كانت، ما هي وما لونها. خصنا باش نعرفوا ما لكم ولا وما عليكم، ماشي حنا نشوفوك في الزنقة مثلا نقولوا حنا راه ما بغيناش نعاونوكم ولا شي حاجه. لا، انا نقول لك الاسباب، ولكن انا تخرج فيا نعاونك، ما فيهاش دارت. ثالث حاجه، بنادم كيخاف يدخل دارو، كيكون هاني كيدخل دارو. هذه وقعت لي انا، هذه وقعت لي انا مرارا وتكرارا. يعني كانت عندي استوديو، يعني استوديو ما كملناش حتى 40 metro cuadrado، كان عندي استوديو، كنت كندخل الناس يسكنوا معنا، مع كنا في ال costa كنت كندخل الدراري يسكنوا معايا. هادوك الدراري هادوك واحد النهار واحد خي دار montif وعطى سميتي وكنيتي. واحد كيسرق وكيجي عندك، وشي كيهرب لك بالتلفازه، انت كتنعس هو كيسرق لك التلفازه من الدار، شي كيهضر مع صاحبه في الحبس، شي كيتبزنس، شي كيجي عندك. راه مشكلة كبيرة تدخل شي واحد ما كتعرفوش الدار ديالكم. ولهذا الناس ما كتثقش في هذا على هادشي، ماشي قلبهم حجار ولا الاخيرة ولا كاين ولاد الناس ولاد الخير، كاين ولاد الناس، كاين اللي يساعدك حتى تتعجب انت تتعجب، ولكن كيخافوا. هذا هو المشكل، كيوقع الخوف، لان بزاف ديال ماشي كلشي ولاد الناس، ماشي كلشي بنات الناس. تخاف دابا تدخل انت شي واحد من دارك، مصيبة كحلة، تقدر دير فيه الخير صدق ما مشكلة. على داكشي الناس ما كتبغيش تعاون. ولكن انا هذا الانسان هذا، الوليد هذا، اش غادي نقول لك اخويا؟ صبر، ولا جبرتي كدير اتصال بيا ولا شي حاجة نتعاون معاك، ما كاين حتى شي مشكل، نتعاون معاك. الا شتي الفيديو ديالك داروا لك، اتصل بيا، اتصل بيا ونتعاون معاك ان شاء الله. هادشي ما كان. ولكن هذه غير البدايه، خصك ترسم الطريق ديالك. الا كنتي كتسمع هذا الفيديو هذا، رسم الطريق ديالك. هذه واحد البدايه، وهذيك البداية دائما كتكون فيها الاشواك والحجار والمصايب الكحله والافاعي والعقارب وبنادم خايب وهذا. وان شاء الله ربي غادي تبع الطريق الصحيح، ما تتبعش الطريق البلية. وبنادم ما يعفش، يخدم في اي حاجه، ينوض في الصباح يمشي للاسواق، يمشي للبيران ديال النصارى. ما تمشيش للجوامع كاع، الجوامع راه ما ينفعوك بوالو واخا حنا مسلمين. والله يسهل والله يسخر اخوتي. ولا جبرتوا هذا الفيديو هذا بارطاجيوه وديروا الدعم ديالكم، ورانا نتوما كتدعموني في الفيسبوك. فيسبوك تبارك الله مشاهدات كثيره، ولكن في اليوتيوب ما كتدعموناش، ما عرفتش علاش. دعمونا حتى في اليوتيوب، وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.